اهلا بيكم معايا في وصفه جديده من مطبخ وي. النهارده وصفتنا بناء على طلباتكم، واسفه طبعا على التاخير لو اتاخرت عليكم. النهارده هنعمل مع بعض مشروب البوظه الصحي المفيد اللذيذ المنعش في الصيف. طبعا ده لحبايبنا واخواتنا واهلنا في الصعيد، في قنا وفي سوهاج وفي كل يا رب كل محافظات الصعيد. ان شاء الله يا رب النهارده حلقتنا تعجبهم وتكون حلقه لذيذه ومغذيه ومفيده. المكونات معايا النهارده للبوظه: معايا لترين ميه، معايا كوبايتين دقيق، يعني لكل لتر ميه هاخد كوبايه دقيق، معايا كوبايه سكر او طبعا حسب التحليه اللي انتوا بتحبوها، معايا كمان رغيفين عيش. المفروض ان هو يكون عيش شامي بس انا ما لقيتش عيش شامي، فانا قعدت رغيفين عيش ابيض عادي مفيش مشكله مش هيضر. وكمان معايا ريحه الموز، دي من المعطرات اللي بنحطها فيها. ومعايا ماء الورد، وربع معلقه كربوناتو اللي هي كربونات الصوديوم. وكمان الخميره زي ما انتم شايفين دي الخميره البيره، وطبعا ده شرط من شروط البوظه المصريه او عصير البوظه الصعيدي ان احنا ما نستخدمش الخميره الفوريه، نستخدم الخميره البيره دي علشان طعم الخميره البيره اساسا هو الطعم اللي بيكون موجود عندنا في البوظه. اول حاجه طبعا انا هعملها، طبعا انا نقع الرغيفين العيش دول من الصبح، طبعا عايزاهم يبقوا زي العجين معايا، وهسيبهم دلوقتي كمان وهما منقوعين تاني. هجيب بوله وهضيف ليها الدقيق، طبعا عشان انا مش عايزه احط الدقيق مره واحده على الميه بحيث انه ما يكلكعش معايا بالشكل ده. وهبدا اضيف الميه واحده واحده، عايزه اعمل خليط متجانس من غير اي كلاكيع. بسم الله الرحمن الرحيم. وهبدا طبعا ادوب الدقيق بتاعي. نزود ميه كل ما نحتاج. البوظه طبعا يا جماعه دي مش البوظه اللي كانت بيقولوا عليها في الافلام زمان، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله، اللي هي كانت مسكره. لا، ربنا يا رب يحفظنا ويكفينا شر الحرام ويجنبنا الحرام كله. دي مشروب من الدقيق زي ما انتم شايفين، والخميره والعيش وماء الورد والسكر وروح الموز على فكره بردك من المنكهات. مشروب لذيذ ومغذي للولاد ولينا كمان ومنعش جدا في الصيف. يمكن كتير من الناس ما يعرفوش مشروب البوظه، بس طبعا اخواننا الصعايده او اهلنا في الصعيد عارفين البوظه كويس. انا شخصيا بحبها جدا واعوذ بالله من كلمه انا، بس حقيقي هي مشروب لذيذ جدا وكلنا بنحبه. زي ما انتم شايفين انا دوبت الدقيق خالص لان انا مش عايزه اي كتل، انا عايزه الدقيق معايا يكون سايل ومفيش اي كلاكيع ولا كتل معايا في الدقيق. بعد طبعا ما دوبت الدقيق بالشكل دوت هنروح البوتاجاز دلوقتي، نحط الدقيق وبقيه الميه يعني العجين دوت مع الميه مع السكر، ونحاول نسخنه على البوتاجاز عشان نشوف السمك اللي هنوصل له لمشروب البوظه بتاعنا. هروح للبوتاجاز وهرجع لكم. رجعت لكم تاني. زي ما انتم شايفين احنا خلاص اهو حطينا الميه، بقيه الميه بتاعتنا اللي كانت في الازازه حطيناها في الحله بقيه اللترين. وكمان جبت معايا ميه استبن بردك لو احتاجنا، لو حسينا ان الخليط بتاعنا تخن هنحطه. بسم الله الرحمن الرحيم. هضيف السكر، وزي ما اتفقنا السكر حسب الرغبه، يعني بنضيفه وبنشوف اذا كنا هنحتاج اكتر ولا لا. لو احتاجنا هنزود حسب طبعا ما بنحب طعم الحاجه سكره قد ايه. هضيف دلوقتي الدقيق بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا طبعا عايزه اخد كل كميه الدقيق الموجوده عندي في الطبق.
كل الخليط ده بفضل اقلب فيه لغايه ما يبدا يتخن معايا. طبعا ما سيبهوش خالص، وتانية اقلب واتابعه زي بالظبط زي المهلبيه، ما نبعدش عنها خالص، نفضل نقلب فيها لغايه ما نوصل للسمك اللي احنا محتاجينه. ولسه كمان هنضربه في الخلاط يعني ما نقلقش. بفضل طبعا اقلب في الخليط كله لغايه ما يبدا يتخن ويسمك معايا. ويوصل للتخن والسمك اللي احنا حابينه. طبعا ان احنا نحط كمية مية قليلة في البداية ده احسن ما نحط كمية مية كتيرة ونرجع نتنينا ندوب في الدقيق ونحطه للمشروب بتاعنا، بيبقى مكلكع ومش ظريف. لكن لما بنحط دقيق ومية في البداية حتى لو طلع تخين وسميك معانا في شوية، سهل ان احنا نضيف عليه شوية مية نخفف الخليط بتاعنا. زي ما انتوا شايفين هو بدأ يتخن اهو معايا. مشروب لذيذ جدا وصحي جدا، فيه خميرة وفيه العيش وفيه الدقيق، فيه روح الورد او ماء الورد، فيه روح الموز، جميل جدا. احيانا في بعض الاحيان طبعا لو محتاجين طعم المزازة اللي جواه يكون اعلى شوية كمان بضيف كوباية زبادي، بس طبعا هي مش شيء اساسي فيها، لا ده مجرد بس اضافات من عندي. لما بحبها طبعا يكون فيها مزازة اكتر بضيف لها علبة زبادي، بس مش باستمرار. لكن هي المكونات اللي بتتعمل بيها بره في المحلات اللي بنشتريها هي اللي احنا بنعمل بيها النهاردة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. في الوقت دوت هضيف ربع المعلقة بتاعة الكربوناتو، دي بتساعد معانا على الاختمار الزيادة. يا جماعة الاختمار او الخمران ده شيء محبب وصحي ومش حرام، يعني دي مش البوظة، تاني مرة هكررها، ومش البوظة اللي هي كانت الوحشة اللي كانوا بيجيبوها في الافلام، لا ربنا يحفظنا يا رب ويكفينا شر الحرام كله. دي مشروب بنخمره زي اي عجين، يعني طبعا ربنا خلق من كل شيء حاجة نستفيد منها، طبعا بتبقى ليها استخدام صالح واستخدام طالح، ربنا يكفينا شره. احنا بنستخدم طبعا الخميرة في الاستخدام الصالح المفيد لينا، وربنا يحفظنا ويكفينا شر الحاجات الحرام. طبعا انا هفضل اقلب بالشكل دوت لغاية ما كل الخليط معايا احس خلاص انه انسجم. انا حتى الان لسه مش محتاجة مية، زي ما انتوا شايفين الخليط بتاعي مظبوط. انا اسفة طبعا اني بطول عليكم، بس حابة ان انتوا تشوفوا الخطوات واحدة واحدة واحنا مع بعضينا بدون فواصل كتير. انا بفضل طبعا اقلب لغاية ما تبدأ تغلي وتتكتك معايا عشان اتأكد ان خلاص الدقيق بتاعي اتسوى كويس، بحيث ان طعم الدقيق ما يبانش معانا في الشرب او في الاكل. في ناس بياكلوها بالمعلقة بيحبوها تخينة شوية بياكلوها بالمعلقة، وفي ناس بيخفوها بيشربوها مشروب العصير اللي احنا بنتكلم عليه. ايا كانت هي كده او كده بتكون لذيذة جدا. انا حاسه انها تخنت شويه، بس هديها شويه ميه مش كتير. هي خلاص على فكره كمان بدات تتكتك معايا، بسم الله الرحمن الرحيم، بس انا مش عايزاها سميكه وتخينه بالشكل ده. وزي ما انتم شايفين الميه احنا بنزودها حسب السمك اللي احنا محتاجينه، يعني كل واحد فينا بيحب سمك معين ليها
نشربها بيه. على فكرة حتى كمان لما بنعملها ونشيلها في التلاجة بتتخن مننا شوية، ولما بنطلعها طبعا بزودها شوية مية لو هقدمها طبعا مشروب، ولو هقدمها طبعا زي الرز بلبن او المهلبية بقدمها طبعا تخينة زي ما هي، بس هي عامة بتكون انا بحبها مشروب. وسألتوني كمان ازاي نخزنها. يا جماعة ممكن نخزنها في الفريزر عادي مفيش مشكلة، بنحطها في ازايز زي الازازة دي بالظبط او في جراكن اللي هي البلاستيك ونشيلها في الفريزر مش هجرى لها حاجة. لو هي بتقعد معايا في التلاجة نفسها من تحت بتقعد معايا اسبوع او اكتر، لكن لو هتقعدوها مدة اكتر من كده طبعا مستحب ان احنا نشيلها في الفريزر. بس انا شايفة ان انتوا تعملوا كمية، يعني كمية زي اللي احنا عملناها دي، كمية بسيطة ونشربها طازة فريش كده احسن ما ان احنا نعمل كميات كتيرة ونشيلها في الديب فريزر. انا شخصيا ما بحبش اشيل حاجات كتير في الديب فريزر الا اذا كان طبعا الخضروات اللي هي بتتخزن من موسم للموسم. والمانجا طبعا ممكن طبعا تتخزن، بس المانجا بخزنها صحيحة زي ما هي، يدوب بس بغسلها وبنشفها كويس جدا وبحطها في الفريزر وهي صحيحة زي ما هي. وطبعا وقت الاستخدام بطلع المانجا قبليها بساعة او بساعتين تفك، وبعد كده بستخدمها سواء بقطعها او بعملها العصير. بس كده خلاص، هي خلاص كده وصلت للسمك اللي احنا عاوزينه. هسيبها تبرد وبعد كده هنروح دلوقتي نجهز الخميره بتاعتنا لغايه ما هي تبرد وهرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني دلوقتي. زي ما انتم شايفين انا كل اللي انا هعمله هضيف العيش اللي معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما اتفقنا يا جماعه انا ما لقيتش النهارده عيش شامي او قلب العيش الفينو، احنا بنستخدم اي حاجه بس فاتحه، بس انا حبيت بس عشان اطبق لكم الفكره اشتغلت بالعيش العادي زي ما احنا شايفين. انا حطيت بس شويه ميه صغيرين والعيش بتاعي اهو. وهنجيب الخميره. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما اتفقنا الخميره البيره انا عايزه حته طبعا كويسه، دي هيعتمد عليها طبعا التخمير بتاع المشروب بتاعنا. هستخدم الحبه دول زي ما انتم شايفين، وبعد كده الخميره بتاعتي دي بشيلها تاني والورقه بتاعتها زي ما هي وبحطها في الفريزر، بطلعها استخدم منها وقت ما انا عايزه. كمان هضيف معلقه سكر عشان بس الخميره بتاعتي تتفاعل. روح الموز وروح الورد او ريحه الورد، ماء الورد قصدي، ما بضيفهاش غير في النهايه خالص. المنكه دوت بضيفه في النهايه خالص. انا حطيت دلوقتي الخميره مع الميه مع العيش مع معلقه السكر، عايزاهم طبعا يتفاعلوا مع بعض كويس جدا. عايزه العيش يخمر مع الخميره علشان يديني مفعول كويس جدا في التخمير بتاع المشروب بتاعنا النهارده البوظه. انا طبعا بحاول ادوب العيش كويس جدا. وعلى فكره احنا لسه هنضرب كل دوت مع الخليط اللي احنا عملناه في الحله في الخلاط عشان عايزه كل حاجه تبقى ناعمه كويس جدا. هسيب الخليط اللي معايا دوت يبرد، سوري يخمر، وهسيب كمان البوظه بتاعتي تبرد اللي هي في الحله، عايزاها تبرد خالص طبعا عشان لو حطيت الخميره دلوقتي عليها وهي سخنه الخميره بتاعتي هتموت من درجه الحراره العاليه. فلازم البوظه تبرد وتهدى خالص، وتكون كمان العيش والخميره مع السكر بدأوا يتفاعلوا ويعلوا معايا ويعملوا طبعا البرقيع اللي بتكون او برقيع الهواء اللي بتكون فقاقيع الهواء سوري اللي بتكون على وش العجين. هرجع لكم طبعا لما هي تخمر ولما كمان الخليط بتاعي يبرد شويه. رجعت لكم تاني. زي ما انتم شايفين الخميره بتاعتنا بقى شكلها ايه قد ايه، خلاص خمرانه وعامله فقاقيع الهواء من فوق اهي. وكمان البوظه بتاعتنا خلاص هديت وبردت بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. خلاص انا هضيف العيش والخميره زي ما انتم شايفين قد ايه عامله رغاوي وخمرانه، هضيفهم
للخليط بتاعي، وهاخد الخليط بتاعي ده كله. لسه بردك مش هضيف ماء الورد دلوقتي. هاخد الخليط بتاعي ده كله بعد ما قلبته بالشكل دوت، هضربه ضربه كويسه في الخلاط، لان انا لما بضربه في الخلاط طبعا بقيه العيش بتتفتت معايا، وبالاضافه ان هو بيديني عرق للمشروب بتاعي، بيكون عرق مطاط كده شكله جميل وبتكون الطف واحسن. هضربه في الخلاط، وبعد ما هضربه في الخلاط هرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما ضربنا مشروب البوظه بتاعنا في الخلاط. زي ما انتم شايفين العرق بتاعه بقى قد ايه جميل، وكمان العيش بتاعنا اتضرب خالص، ما بقاش ليه اي اثر. وطبعا يا جماعه انتوا بتستخدموا، بالنسبه لكم استخدموا العيش الشامي او قلب العيش الفينو. لو مش حابين الرده تبان معاكم بالشكل ده، انا عندي بعض حبات الرده باينه، بس طبعا انا عملته كده لاني ما كانش عندي دلوقتي متوفر غير العيش الابيض دوت. لكن طبعا عشان يكون اللون افتح معاكم استخدموا قلب العيش الفينو او العيش الشامي. وطبعا اللي ما عندوش يستخدم زي ما انا استخدمت. انتوا عارفين ان انا ما بعقدش الامور. وده بقيه بسم الله الرحمن الرحيم الخليط بتاعي، بيكون ده القوام بتاعه وده السمك بتاعه. هسيبها تخمر وطبعا تطلع كل الفقاقيع على الوش. انت مش هحطها في التلاجة دلوقتي، هسيبها مدة ساعة او ساعتين تخمر وتعلى وتطلع لي فقاقيع الهواء على الوش بتاعها. وبعد كده هندخلها التلاجة تقعد ليلة كاملة في التلاجة. دلوقتي في المرحلة دي هنضيف روح الموز. دي ازازة روح موز، دي على فكرة ازازة صغنطوطة. روح الموز ما بتمررش، فانا هضيف الازازة كلها، بتدي نكهة جميلة جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الموارد ماء الورد او ماء الزهر لما بنيجي نضيفه علشان هو بيكون مر، ما بضيفش اكتر من نقطة او نقطتين بالكتير في اي حاجة انا حابة احط فيها، سواء البوظة ريحته تحفة. فبصوا احنا هنحط نقطتين او 3 بالكتير زي ما احنا شفنا كده، مش هحط اكتر من كده، لان هو يا جماعة ده بيبقى زيت مركز، ما ينفعش استخدم اكتر من اللي احنا حطيناه ده، هيمرر معاه الاكل. او يعني مثلا في ناس بتحط ماء الورد على الرز بلبن، وزي ما انتوا شفتوا حطيناها على الصوبيا كده، سوري مش الصوبيا، على البوظه، لان هي قريبه من الصوبيا فعلا شويه. مش الصوبيا بتاعت الشرب، لا الصوبيا اللي هي المزه اللي بتتباع، بيبيعها اسمه محل الرحماني للسيده زينب. ريحه تحفه طبعا، ريحه الموز مع ريحه الورد مع كل المكونات بتاعتنا. هنسيبها بالشكل دوت زي ما هي كده لمده ساعه او ساعتين. انا عايزاها تخمر كده وتعلى شويه وتطلع لي فقاقيع الهواء بتاعتها. وبعد ما تطلع فقاقيع الهواء بتاعتها هرجع لكم تاني نشوفها مع بعض. وبعد كده بحطها من 8 ساعات طبعا لليله كامله في التلاجة، وبعد كده بنرجع نقدمها. هرجع لكم وهسيبها دلوقتي مده ساعه او ساعتين او حسب ما هتخمر، طبعا حسب درجه حراره الجو. ولما تعلى وتطلع لي كل الفقاقيع عشان ندخلها التلاجة رجعت لكم تاني. وزي ما انتم شايفين قد ايه البوظه بتاعتنا عليت واختمرت وطلعت كل الهواء بتاعها زي ما احنا شايفينها اهي قدامنا اهي، كلها فقاقيع زي ما احنا شايفينها بالشكل دوت. المفروض بقى ان انا بدخلها التلاجة بتقعد ليلة كاملة، وبعد كده بقدمها في كاسات او طبعا في كوبايات عصير حسب ما انتوا حابين. طبعا انا بس عشان انضف الكاس بتاعي بنقدمها بالشكل دوت، بس لما بتكون ساقعه طبعا. وفي ناس بترش عليها قرفه. بالنسبه لروح الموز وميه الورد دي مجرد منكهات ممكن تستغنوا عنها، في ناس بتحطها في ناس ما بتحطهاش. لكن الطريقه اللي احنا شفناها اللي هي الدقيق مع الميه مع العيش مع الخميره والسكر دي هي الاساس فيها والكربوناتو. لكن زي ما اتفقنا روح الموز وروح الورد او ماء الورد
دي مجرد منكهات بتديها ريحة حلوة وطعم جميل. دي كانت وصفتنا النهاردة البوظة الصعيدي. يا رب وصفتنا النهاردة تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد مني.